أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم باليوم النجوم وإنا لقد بلغنا عليم إن القرآن الكريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أو بهذا الحديث أنتم مؤمنون وتجعلون رزقكم إن كنتم مؤمنين فلولا إذا وأما إذا كان من أصحاب وأما إذا كان من المقربين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو خلق السماوات والذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض السماوات والأرض وتجعل السماوات ولما فصلت العير قال أبوهم إني لا أجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا قالوا يا أبانا استغفر لنا قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف عليه قال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه إلى العرش خروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي قد جلى ربي حقا من قبل قد جلى ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني وجاء بكم من البدو من بعد من قبل قد جلى ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني وجاء بكم من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعهم صالحون وما أرسلنا في الأرض المؤمنين وما تسألون عليه من أجر وإنا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها موردون
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الصاعقة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أنا على بصيرة قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير الذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا وجاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا حتى يستيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. سورة الرعد مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم.